لله أول بلا بداية الحمد لله آخر بلا نهاية الحمد لله من تكلم سمع الله كلامه الحمد لله من عاش فعل الله رزقه الحمد لله من مات فإلى الله منقلبه الحمد لله العلي الأعلى الحمد لله على العرش استوى الحمد لله له الحمد حمدا حمدا وله الشكر شكرا شكرا اللهم لك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والملائكة حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوصر من أعطى أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن توصى إلا بعلمك الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والخلق خلقك والأمر أمرك وأنت الله الرؤوف الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك وإنه لا يضر من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم قسم لنا بخشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم انصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ووحد صفوف المسلمين واجمعهم على كلمة الحق والتوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم
الشفعاء منا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ما سألناك فأعطنا وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إنك قلت وقولك الحق المبين ادعوني أستجب لكم اللهم يا من إذا دعي أجاب ويا من إذا سئل أعطى اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أن تجعل لنا من كل هم فرجا اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحسن أحوال المسلمين في كل مكان اللهم أحسن أحوال المسلمين في كل مكان اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك واجعلهم شاكرين لنعمك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادفع عنهم اللول والفقر والمجاعة والبلايا كلها يا ذا الجلال والإكرام اللهم ألف بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبهم اللهم أصلح رجال المسلمين اللهم أصلح نساء المسلمين اللهم أصلح أولاد المسلمين واجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين اللهم إنا نسألك لهم الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد نسألك بعزتك التي لا ترام وملكك الذي لا يضام ونور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفنا شر الأشرار اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر الطوارق الليل والنهار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا سلام سلم بلادنا اللهم يا سلام سلم بلادنا اللهم يا سلام سلم بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا وأمننا واستقرارنا بخير اللهم فوفقه وأعن اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا وأمننا واستقرارنا بسوء اللهم فرد سوءه في نحري وأشغله بنفسي وأشغله بنفسي واجعل تدبيره تدميرا واجعله عبرة للمعتبرين واجعله عبرة للحاضر والباد يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا عزيز يا ذا المن والعطاء اللهم هؤلاء عبادك
هؤلاء عبادك جاءوا من كل فج عميق، جاءوا من كل فج عميق في هذا اليوم المبارك، في هذا اليوم المبارك رفعوا إليك أيديهم، أيدي الفقر والعجز، أيدي الفقر والعجز، أيدي الفقر والعجز، اللهم يرجون رحمتك، يرجون رحمتك، يرجون رحمتك، اللهم ارحمنا جميعا، اللهم ارحمنا جميعا، اللهم ارحمنا جميعا، يا من رحمته وسعت كل شيء، ارحمنا جميعا، يا من كتب على نفسه الرحمة، ارحمنا جميعا، يا من رحمته سبقت غضبا، ارحمنا جميعا، يا من كتب على نفسه الرحمة، ارحمنا جميعا، يا من رحمته وسعت كل شيء، يا من رحمته وسعت كل شيء، اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم ارحمنا برحمتك، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المن والعطاء، اللهم إنا نسألك مسألة الفقراء، مسألة الضعفاء، مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنبين، ونبتهل إليك ابتهال المذنبين، ونسألك مسألة الضعفاء، ونسألك مسألة المساكين الذين لا حول لهم ولا قوة إلا بك، اللهم ما عندك بخير فلا تحرمنا، فلا تحرمنا بسوء ما عندنا، اللهم ما عندك بخير فلا تحرمنا بسوء ما عندنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم تولى أمرنا، اللهم تولى أمرنا، اللهم ولي أمورنا خيارنا، ولا تولي أمورنا شرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ربنا اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن الكريم، اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ربنا إنا نسألك هداك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وصدقاتنا وسائر أعمالنا، برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم